السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد، فيديو خاص بالإيكونومي مونيتير فينونسيير ديال السيمستر 3. في هذا الفيديو إن شاء الله ديال اليوم غنبدا لكم ببراتيك ديال إيكونومي مونيتير. غنشوفوا إكزرسيس نيميرو 1 اللي غادي نشرح لكم فيه كيفاش ممكن أننا نتراسيو البيلون ديال لي زيتابليسمون دو كريدي، البيلون ديال لي بنك سنترال والبيلون كونسوليدي، واستطيع نخدم معكم حوايج اخرين بحال الملتيبليكاتور مونيتير. دونك على بركه الله. بالنسبه لهاد لي زيكزيس بزاف تيتحطوا في لي زيكزامان وكيقول لكم لي بروف تجاوبوا على لي كيستيون اللي عندهم علاقه بهاد ليكزيرسيس هذا. دونك بالنسبه لهاد ليكزيرسيس سوا ان ايكونومي سامبليفي اي كومبوزي دين انيك ايتابليسمون دو كريدي. دونك عندنا واحد ليكونومي اللي فيه غير ايتابليسمون دو كريدي وحده و بنك سنترال. عطاونا هاد لي زيليمون سويفونت: لا ريزيرف دو شونج دو لا بنك سنترال كيساوي 150، لو ريفينونسمون اكوردي aux établissements de crédit 450، les billets de banque كيساوي 150، crédit octroyé par les établissements de crédit كتساوي 3800، تتر d'état en portefeuille de les établissements de crédit 1400، dépôt à vie dans les établissements de crédit كتساوي 2000، dépôt à terme dans les établissements de crédit كتساوي 3000، certificat de dépôt émis par les établissements de crédit 850، et enfin peut-être en portefeuille de l'établissement de crédit en devise كيساوي 650. donc السؤال رقم واحد هنا كاين واحد الغومارك قال لك on suppose qu'il n'y a pas de billets en caisse dans les établissements de crédit. Il n'y a pas de billets dans la caisse des établissements de crédit. Donc, double question A. Donc, question A, établir le bilan de la banque centrale et le bilan des établissements de crédit. Déterminer le montant des réserves de les établissements de crédit sur son compte à la banque centrale. Donc, غنبداو على بركة الله بهذا السؤال هذا. نبداو اول حاجه نبداو بها هو البيلون ديال نبداو بالبيلون ديال البنك سنترال. دونك البيلون ديال البنك سنترال فيه الاكتيف والباسيف. دونك عندنا لاكتيف عندنا الباسيف. دونك اول حاجه كتكون في البيلون ديال لا بنك سنترال هما لي بيي كيكونوا في الباسيف ديال لا بنك سنترال. لي بيي هذوك لي بيي اللي عندنا اللي عطاونا راه كيكونوا في توجور في الباسيف ديال البنك سنترال. دونك هاد لي بيي اللي عطاونا هنا هاد لي بيي توجور كيكونوا في الباسيف ديال لا بنك سنترال اللي هما 150 يونيتي ولا 150 درهم كتبوا هنا. دونك اوسي كيكون في البيلون في الباسيف ديال لا بنك سنترال كيكونوا لي ريزيرف بانكير. ريزيرف بانكير ريزيرف دي زيتابليسمون دي كريدي يعني لي بنك. دونك هادو غنخليهم من بعد ونحسبوهم حيت ما عطاهمش لينا ابخي نحسبو هذا. بالنسبه الاوسي كيكون في الباسيف ديال البيلون دو لا بنك سنترال كيكونت لو كونت كورون دو تريزور، ولكن الكونت كورون دو تريزور ما عطاوش ليا هنا باغمي هاد لي زيليمون عطاونا. لو كان عطاو لي باغ اكزومبل كونت كورون دو تريزور ولا افوار دو تريزور دون لا بنك سنترال خصني نكتبو هنايا. دونك هادشي اللي عندنا في الباسيف. بالنسبه للاكتيف كيكون فيه لاكتيف كيكون فيه هاد الريزيرف دو شونج. لو ريزيرف هاد الريزيرف دو شونج دو لا بنك سنترال كيكون في لاكتيف ديال لا بنك سنترال. دونك ريزيرف دو شونج. ريزيرف دو شونج هما هادوك الدوفيز اللي كيكونوا عند البنك سنترال في الكفر ديالو. ريزيرف دو شونج.
ريزيرف دو شونج قلنا كيكونوا في لاكتيف ديال لا بنك سنترال. دونك يساوي 150. نكتب هنا 150. دونك هذا دخلناه، لي بي دخلناهم. لو ريفينانسمون اكوردي aux établissements de crédit. بالنسبة لو ريفينانسمون اكوردي aux établissements de crédit هذه كتكون في لاكتيف ديال لا بنك سنترال. دونك غنكتبو هنايا لو ريفينانسمون دونك كتكون كريونس بالنسبة لا بنك سنترال. او فينونسمون كتساوي 450. دونك هادشي اللي عندي. دونك لو فينونسمون. دونك هادو هما لي كونت اللي عندي داخلين في البيلون ديال لا بنك سنترال. بالنسبه لي كونت اللي بقاو لي لي زاليمون بقاو لي كلهم راه ديال لي زيتابليسمون كريدي. لاحظتوا مزيان ها établissement de crédit, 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 établissement de يعني هادشي اللي بقى كله établissement de crédit. دونك غنرسم دابا نحسب البيلون راه خاصو يكون équilibré. دونك الا جينا حسبنا لاكتيف غنلقاو 600 كيعني حتى الباسيف غادي يكون فيه 600. دونك شحال المونطون ديال لي ريزيرف دي بنك ولا لي ريزيرف دي ستابليسمون دو كريدي؟ هو 600 ناقص 150. دونك هو 450. خاص هادشي يكون ليغاليتي. دونك بحال اللي كنديرو في الكونطابيليتي جينيرال. دونك يعني 150 زائد 450 تعطيني 600. دابا نديرو البيلون ديال ايتابليسمون دي كريدي يعني ديال لي زوتر بنك. دو ايتابليسمون دو كريدي. عندنا الاكتيف عندنا الباسيف. دونك بالنسبه للباسيف ديال لي زيتابليسمون دي كريدي كيكون فيه الكومبوزون ديال لا ماس مونيتير. الكومبوزون ديال لا ماس مونيتير ام 3 اوسي كيكونوا فيهم لي كومبوزونت ديال لي زاغيغا دو بلاسمون. بالنسبه لي كومبوزونت ديال لا ماس مونيتير ام 3 اللي كيكون عندي هنا عندنا اول حاجه ديبو افي. ها هو هذا كيكون في الباسيف. ديبو ا تيرم حتى هو كيكون في الباسيف ديال لي زيتابليسمون دو كريدي. او انفان هاد لي سيرتيفيكا دي ديبو ايمي باغ لي زيتابليسمون دو كريدي كلهم كيكونوا في الباسيف ديال لي زيتابليسمون دو كريدي البيلون ديالهم. دونك عندنا اول حاجه ديبو افي وعندنا ديبو ا تيرم. كل واحد نكتب المونطون ديالو. بالنسبه للديبو افي عندي 2000 والديبو ا تيرم فيها 3000. ديبو ا تيرم اوسي قلنا كاين عندنا هاد السيرتيفيكا دو ديبو حتى هي كتكون في الباسيف ديال لي بنك. سيرتيفيكا دو ديبو القيمه ديالها 850. دونك سيرتيفيكا دو ديبو 850 حتى هي كيكون في الباسيف ديال لي زيتابليسمون دو كريدي. دونك هادو هما اللي كيكون عندي في الباسيف. بالنسبه للاكتيف شنو كيكون؟ لاكتيف تيكون فيه اوسي كونت اخر نسيتو كيكون بالنسبه للباسيف ديال لي زيتابليسمون دو كريدي هو هذا لو فينونسمون. لو فينونسمون كيكون في لاكتيف ديال لا بنك سنترال او اوسي كيكون في الباسيف ديال لي زيتابليسمون دو كريدي. دونك غنكتبو غو فينونسمون هنا. غو فينونسمون نفس المونطون. refinancement دونك
دونك الغوفينونسمون، هاد الغوفينونسمون اللي كاين هنا في لاكتيف ديال البيلون ديال لا بنك سنترال هو نفس القيمه كتكون في الباسيف ديال البيلون ديال لي زيتابليسمون دو كريدي 450. دونك بالنسبه الاكتيف ديال البيلون دي زيتابليسمون دو كريدي، اول حاجه هاد الريزيرف. هاد الريزيرف راه ديال لي بونك، كاين هاد الفلوس راه ديال لي بونك. دونك الريزيرف دي بونك ولا دي زيتابليسمون دو كريدي توجور كيكون في الباسيف ديال لا بنك سنترال وكيكون في الاكتيف ديال لي بونك. دونك هذا هو الريزيرف. دونك ريزيرف، وردوا البال راه ريزيرف دو شونج راه ماشي هو الريزيرف دي زيتابليسمون دو كريدي. ريزيرف، هاد الريزيرف دو شونج لا علاقه، هذا راه عنده علاقه بالاكستيريور. دونك ريزيرف 450. دونك هاد الريزيرف دو شونج، عفوا هاد الريزيرف دي زيتابليسمون دو كريدي اللي كيكون في الباسيف ديال لا بنك سنترال هو نفسه اللي كنديرو في الاكتيف ديال لي زيتابليسمون دي كريدي. اوسي شنو كيكون فيه هادوك لي تاتر، يعني عندي تاتر ديتا، تاتر اون بورتفوي، هادو بجوجهم غادي يكونوا في سميتو زائد لي كريدي اوكترويي. دونك اول حاجه لي كريدي تا هما كيكونوا في الاكتيف. كريدي كيساوو 3800. et les تتر. بالنسبة لي تتر عندي لي تتر ديال ليطا، تتر ديتا، تتر ديتا اللي كيساويو 1400. دونك ها هما لي تتر ديتا دخلتهم، كي دخلتهم باقي ليها تتر اون بورتفوي اون دوفيز، يعني تتر اون دوفيز تا هما كيكونوا في لاكتيف. تتر اون دوفيز، لي تتر اون دوفيز كيساوو 650. دونك دابا ساليت خاصني ضروري يخرج ليا توتال اكتيف كيساوي توتال باسيف بالنسبه للبيلون ديال لا بنك. غنحسبو توتال اكتيف و توتال باسيف ضروري خصهم يخرجوا، كاين واحد الايغاليتي بيناتهم. حسبت خرج ليا في لاكتيف 6300 وحتى الباسيف خرجت ليا فيه 6300. دونك هنا ليغاليتي. دونك السؤال الاول جاوبنا عليه. دابا السؤال الثاني قال لك بي بريزونتي لو بيلون كونسوليدي دو سيستيم بانكير et calculer la masse monétaire en sens de M3 d'après la définition de la Banque centrale et sa contrepartie. Donc, on a un bureau bilan, donc هذا الجواب A. D'abord, le bilan consolidé. Le bilan consolidé. بالنسبة للبيلون كونسوليدي هو البيلون ديال لي زيتابليسمون ديال لي انستيتيون دي ديبو، يعني لاكتيف ديالو كيمثل الكونتر بارتي دو لا ماس مونيتير، وبالنسبة لاكتيف ديالو هما لي كومبوزون دو لا ماس مونيتير M3. Donc, on dirait le bilan consolidé. Bilan consolidé. Donc, le bilan consolidé, on fait l'actif ou le passif tawa. Donc actif et passif. Donc بالنسبة الباسيف شنو كيكون فيه؟ كيكون فيه les composants de la masse monétaire M3.
شنو هما لي كومبوزون دو لا ماس مونيتير ام 3 اللي عندي اول حاجه البي، عندي الديبو افي، لي ديبو ا تيرم و لي سيرتيفيكا دي ديبو. لي بي زائد لي ديبو افي هادو هما لاغريغا ام واحد. بالنسبه للديبو ا تيرم كيشكلوا ام 2 موان ام 1. بالنسبه للبي زائد ديبو افي زائد ديبو ا تيرم هما ام 2. وبالنسبه للسيرتيفيكا دو ديبو هو ام 3 موان ام 2. ولاش دني البي زائد ديبو افي زائد ديبو ا تيرم زائد السيرتيفيكا دو ديبو غيكونوا ليا ما يسمى بلا ماس مونيتير ام 3. دونك عندنا دي بي القيمه ديالهم 150. الباسيف هادشي اللي كيكون فيه ديال البينو كونسوليدي. ديبو افي ألفين. دونك هذا هو ام 1. هاد جوج كيمثلو ام 1 لاغريغا ام 1. ديبو ا تيرم القيمة ديالها 3000. اي سيرتيفيكا دو ديبو تا هي كاينة كادو ديبو القيمة ديالها 850. دونك 850. دونك هادو هما لي كومبوزون دو لا ماس مونيتير اللي عندي. بالنسبة لاكتيف يكونوا فيه لو كونتر بارتي. لي كونتر بارتي شنو هما لي كريونس سير لي كريونس نت سير ليكستيريور اي سير ليكونومي. دونك بالنسبة لسير اكستيريور عندنا الريزيرف دو شونج de la Banque centrale. عندنا les crédits octroyés par les établissements de crédit وعندنا titres d'état en portefeuille وعندنا titres en portefeuille de l'établissement de crédit en devise. يعني كلهم هادو contrepartie de la masse monétaire. هذا contrepartie crédit contrepartie titre de l'état contrepartie titre en portefeuille contrepartie. يعني 4 contreparties. donc عندنا أول حاجة هاد les réserves de change 150 درهم تا ريزيرف دو شونج. ها هي هذا كونتر بارتي. هادي نكتبها هنا نجيبها ديريكتومون. هاد لا ريزيرف دو شونج راه كونتر بارتي. ها هو اوسي عندنا هادو لي كريدي هادو كلهم كونتر بارتي دو لا ماس. هادو كلهم هادو كلهم contrepartie de la masse monétaire. Les crédits titre de l'état ou titre en devise كلهم contrepartie de la masse monétaire. نكتبو هنا هما كلشي contrepartie. ابخي سالي تنحسب خاصني ضروري يخرج ليا توتال ديال لاكتيف كيساوي توتال ديال الباسيف. دونك الا جيت حسبت هنا غيخرج ليا 6000. اوسي الى جيت نحسب هنا دونك تا هو غادي يخرج ليا 6000. دونك هذا هو لو بيلون كونسوليدي. دونك هادشي هو هذا كيمثل ام 3. دونك ام 3 كتساوي 6000. contrepartie partie de M3 كتساوي تا هي 6000. دونك هذا كيسيون بي جاوبنا عليها. نمشيو دابا لكيسيون لاخر سي. on suppose que les parts des billets et des dépôts à vie et les dépôts internes dans la masse monétaire sont constantes. Donc, dépôt à vie 2000 ou dépôt à terme 3000. Les coefficients de réserve obligatoires sont fixés à 10% et sur les dépôts à vie et 5% sur les dépôts à terme.
après avoir trouvé le montant des réserves excédentaires, calculer la base monétaire ainsi que le multiplicateur monétaire. Donc, نبداو بالسؤال الأول ديال الريزيرف excédentaire. Donc, question C. Donc, le réserve total هو الريزيرف obligatoire زائد الريزيرف excédentaire. هاد الريزيرف هذا شحال كيساوي عندنا الريزيرف؟ ريزيرف عندنا الريزيرف هو داك الريزيرف دي بونك، داك الريزيرف اللي كاين في لي بونك ها هو هاد 450، يعني هاد الريزيرف دي بونك هذا هو الريزيرف 450. دونك عندنا الريزيرف كيساوي 450، هذا راه ديجا حسبناه في الاول. الريزيرف اوبليغاتوار شنو كيساوي؟ هو داك البورسونتاج اللي عطاوني ديال الديبو افي، هذا 10% نضربها في الديبو افي زائد 5% في الديبو اتيرم، هكا كيتحسب. سوبوزو مثلا ما عطاونيش ما كانش عندي الديبو اتيرم، غنخدم غير بالديبو افي. دونك هو 10% ديبو افي، يعني لي بونك خاصهم يديروا واحد الريزيرف اللي هو ريزيرف اوبليغاتوار ديال 10% ديال الديبو افي زائد واحد 5% ديال لي ديبو اتيرم. دونك هكا كنديرو، يعني داك البورسونتاج اللي عطاوني ديال الديبو افي كنضربو في الديبو افي زائد داك البورسونتاج اللي عطاوني ديال الديبو اتيرم كنضربو في الديبو اتيرم. دونك ديال 5% ديبو اتيرم. دونك نحسبو الريزيرف اوبليغاتوار. دونك لي ديبو افي كنعوضوهم، يعني 10% يعني 2000 هو القيمه ديال الديبو افي هذيك اللي كان عندنا في الاول، كنضربهم في 10% زائد لي ديبو اتيرم اللي هما 3000 كنضربوهم في 5%. دونك يعني حسبوا لي ريزيرف اوبليغاتوار شحال يساوي ليا. اوبليغاتوار خرجوا ليا 350. دونك هادو هما لي ريزيرف اوبليغاتوار. دابا لا بونك خاصو واحد الريزيرف ديال اوبليغاتوار يكون عنده ديال 350، هذا هو الريزيرف اللي مفروض عليه خاصو يكون عنده. دونك الريزيرف اكسيدونتير هو الريزيرف موان لي ريزيرف اوبليغاتوار. دونك لي ريزيرف excédentaire هو les réserves moins les réserves obligatoires. نحسبو donc les réserves excédentaires هما 450 ديال الريزيرف اللي عندنا، ها هي الريزيرف 450 هي اللي كاينه عندنا هنا في البيلون ديال الفلاكتيف ديال لي بونك. هذه هي الريزيرف اللي عند خص لي بونك يكون عندهم ديال الريزيرف ناقص لي ريزيرف اوبليغاتوار حسبناهم لقينا فيهم 350. دونك يعني البا بونك عنده واحد الريزيرف اللي هو اكسيدونتير، عنده واحد الفائض في الريزيرف اللي هو ديال 100. دونك الكيستيون سي كال كيستيون ديال كالكيلي لا باز مونيتير. لا باز مونيتير دونك بالنسبه لا باز مونيتير ولا لا موني سونطرال، لا باز مونيتير اللي هي توجور كتساوي لي بيي زائد الريزيرف زائد الريزيرف، ولكن الريزيرف راه الريزيرف ديال البنك داك اللي كنخدمو به اللي هو 450 زائد لي ريزيرف. دونك لا باز مونيتير دونك لي بيي راه عندنا هما لي بيي عندنا هما 150 ها هو، ولي ريزيرف هو هاد الريزيرف هذا 450 ريزيرف دي بونك. هاد الريزيرف اللي كيكون في الاكتيف ديال لي زيتابليسمون دو كريدي وكيكون في الباسيف ديال لا بنك سنترال. دونك لي بيي 150 زائد 450 ديال لي ريزيرف.
دونك يعني البي سنترال كتساوي لا باز مونيتار ولا البي والمونو سنترال كتساوي 600. السؤال سويفون قال لك كالكيلي لو ملتيبليكاتور مونيتار. بالنسبه للقاعده كاينه واحد العلاقه اللي كتقول لك بان لا ماس مونيتار ام 3 كتساوي ك لو ملتيبليكاتور في لا باز مونيتار. يعني ك ملتيبليكاتور مونيتار هو ام 3 لا ماس مونيتار مقسوم على لا باز مونيتار. دونك هنا ك لا ماس مونيتار ام 3 لقينا فيها 6000 نقسموها على 600. لا باز مونيتار لقيتها فيها 600 يخرج لي لو ملتيبليكاتور مونيتار هو 10. دونك لو ملتيبليكاتور مونيتار هو 10. نتمنى انكم استفدتم من هذا التمرين اللي شرحت لكم. ان شاء الله غنحاول نزيد لكم تمارين اخرين بالنسبه لهاد ليكونوم مونيتار ديال السيمستر 3.